السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا غندير واحد الفيديو خفيف ظريف على واحد المسالة مهمة جدا. انا اعترف درت واحد الغلط فاش درت الاعلان. البخور العود، هذا العود المروكي، هذا اللي درناه اخر مرة فيه 20 غرام 200 درهم، وقبل منه كينه هذا العود الطبيعي، هذا كينه قبل منه فيه 15 غرام 150 درهم. درت انا واحد الغلط، هو انني ما قلتش للناس انا الله يرحم لكم الوالدين هذا راه عود ماشي بخور. ما قلتش ماشي بخور، وما قلتش واحد الحاجه، ما قلتش انني هذا الخير هذا يشريه اللي مولفو ولا اللي عارفو ولا اللي ما عندوش مشكل انه يكتشف شي حاجة جديده. ما قلتش هادشي هذا، وانا كنعترف انا غلط. علاش؟ لان واحد جوج الناس اتصلوا بينا وقال لك الله يرحم والديكم، هذا البخور هذا راه اسوء بخور شفناه في حياتنا، وبخور عاد عيان، وبخور ندمنا علاش شريناه. ها هو البخور، البخور هو هذا، البخور هو الجوي، البخور هو العود المسقي بحال هذا اللي كنبيعو حنا. بحال دابا هذا العود المسقي ديالنا، هادشي هذا الخير هذا ديالنا، هذا بخور مكي. هذه فيها 50 غرام ديالها 100 درهم، 50 غرام، تخيل معايا، ديالها 100 درهم. هذه فيها، هذه شي 50 غرام ديال هذا ديالها 500 درهم. شوف شحال الفرق. هذه ديال 50 غرام ديالها 150 درهم. هذا بخور مسقي، هذا عود مسقي ديال بخور مكي ديالنا. هذا produit ديالنا وهذا produit ديالنا. انا نسيت ما قلت للناس هادشي هذا، لان عقلي ما حنا كنشم العود وكنعرف صحابي كلشي كيعرف العود، كلشي الناس كيعرفوا العود. اللي بزاف الناس ما تيعرفوا العود. كاين اللي شدو شعل فيه العافية بحال هكا، شعل فيه العافية بحال هكا، شعل فيه العافية بحال هكا. والغلط ديال من؟ صراحة الغلط ديالي انا، كان عليا نشرح للناس. الله يرحم لكم والدين، العود هو واحد الشجر خلق الله عز وجل فيه واحد الرائحه، ما فيهش ريحه الزعفران. كما خلق الله الزعفران، كما خلق الله الصندل، كما خلق الله العود، واحد الشجرة سميتها العود. خاصنا نقراو عليها. ما نقدرش نعطيك تعريف عليها شامل لان الوقت ضيق وانا المعلومات ديالي قليله. حاول تكتب على العود، شوف الفوائد ديال العود، شوف الريحة ديال العود، شوف الاصل ديال العود، شوف الانتاج ديال العود، شوف الثمن ديال العود. قبل ما تشري شي حاجة خذ عليه واحد الفكره. دابا كاين ChatGPT، كاين جوجل، كاين، كتب وقرا واستافد مع راسك. انت غتستافد الا جلستي في شي مجلس وكيهضروا الناس ما كانوش تيهضروا في شي حاجة سميتو. ودابا هاد الطريقة اللي غنوريكم، بزاف الناس غيقول لك علاش كدير انت بحال زيت الريحة وقلت لنا هكا يطرش في الريحة بحال هكاك. يقول لك هادشي معروف، كلشي الناس كيعرفوا. ماشي كلشي الناس كيعرفوا. اول حاجة كنشدو الجمرة كنجعلوها بال chalumeau بحال هكا، غير شوية راه دغيا كتشعل. هذا جمر سريع الاشتعال. هذا شفتوها كذا دير هكذا راه كتشعل. دابا شفتوها كيدوز مع داك التريسينتي حتى لتحت، في الاخر غتلقى واحد الدخان. سمعوها، سمعتوها؟ هذا جمر سريع الاشتغال. الا عندك الجمر ديال الاخر العادي كتفاخر كتشعلو فوق الدار عادي، هذا هكا داير هذا الجمر هذا. هذا كتخلي واحد شوية تيولي تيبيض. انا نقربوا الفرفاره باش يشعل دغيا. انت ما تحتاج لا فرفاره لا والو، انت شعلو خلي واحد 10 ثواني ولا 15 ثانية ما غتولي الجمرة بيضاء. قد ما ولات الجمرة بيضاء قد ما البخور ما كيتحرقش وكيعطيك ريحه مزيانه. ثم كتشد الكسار ديال العود هذا ولا هذا ولا اي عود وكتحطو فوق منها بحال هكا. هذا الكينام هذا داك الاولاني اللي ما بقاش، هذا التقاد هذا. وصوروا لي واحد السيد قال لي هذا اسوأ بخور شميت في حياتي. علاش؟ لان هو كيتسنى يتسمى ماشي نكهة ديال شي زيت عطري اللي كاين في البخور الجاوي اللي كاين. ها هو شفتوه، انا نصورو لكم دابا. ها هو دابا كيتحرك، شفتو الزيت اللي فيه. هادشي هذا ديال الله، هكا ربي خلق هاد الشجرة هادي فيها الدهن هذا. شتيه؟ ها هو، ها هو في ديك الثقبه، شوف ديك الثقبه كيدير، ها هو كيعطي الريحة بحال هكا. هذا هو البخور، هذا هو العود. العود كيدير لي بحال هكا وكيعطي الريحة. كتخرج كترجع للدار كتشم فيه واحد الرائحة رائعة. والعود ولا اي بخور ما كيعطيك ريحته هو حتى كيشد في الحيوطه، عاد كتدخل البيت وكتدخل للدار وكتشم ديك الريحة. بغيتي دير هذا، بغيتي دير هذا، بغيتي دير هذا، كلهم درتي هذا عاوتاني غيعطيك حتى واحد النكهة. نحيدو هذا ونديرو هذا نوريكم. خلي هذا تو كنساليو ليه. كتهز هذا مثلا، شتي ها هو، وكتحطو في الجمرة كتحرق. دابا هذا هنا مثلا، هذا العود مسقي كيعطيك هاد الريحة ديال داك الزيت اللي فيه. كاين بخور الجاوي كيعطيك ريحه الجاوي، كاين بخور مسقي باللبان ولا فندر بالخزامه كيعطيك ريحه الخزامه وريحه الصندل ولا ريحه العنبر ولا اي ريحه كيعطيك بخور هذاك هكاك داير. لكن هذا العود، العود فيه واحد الريحة، ريحه ديال العود اللي خلق سيدي ربي، ماشي شي ريحه spéciale يعني قادينها حنا ولا شي حاجه. هذا ديال الله هكاك داير. فلذلك انا كنعتذر من الناس، الله يجزيكم بخير، اللي ما مولفين العود ولا اللي ما عمر ما شموا العود. انا حسيت بحال انني انا ضحكت عليكم. هادشي اللي قال لي راسي دابا انا، اللي ما مولف العود وبعتي لي شي حاجة ما مولفها، بحال انت درتي la faute، درتي انت غلط. هادشي اللي كاين. المرة الجاية ان شاء الله، قبل ما نهضر على العود، نهضر على هذه المسالة هذه.